نبدأ بالكمادات المتعاقبة الساخنة والباردة. نضعها على هذه المنطقة على الحنجرة ومحيطها دقيقة لكل مرة، ساخنة باردة نعيد 3 مرات. بعد مباشرة اللسان نبلع 5 مرات، نعيد 5 مرات. بعد مباشرة توسيع بين الفكين، شهيق قسري كي نعزز ونقوي الحنجرة والبلعوم وهذه الأماكن. بعد مباشرة إي أو إي أو إي أو إي أو. ولا بأس نعمل مساج بهذه الطريقة. أيضا مطمطة العنق إلى الأعلى ثم الأسفل، الأعلى الأقصى حاد، الأسفل حتى ملامسة العظم القاص. نعيد عدة مرات. هذه التمرينات تمنع الشخير وتخلص منه مثلا بعد تدريب حوالي 2 شهر، وأيضا تقوي العضلات الداخلية البلعوم والحبال الصوتية وما حولها.